خرب يوم هذا ابو التكتيك. هسه وانا واقف اخذ 7 كراوي، يوميته يحصل 200 ما ادري ايش قد. ولك شنو هاي ولك؟ ها؟ خطيه اجى يمشي سريع وانقلب. يمشي سريع لو طقيته بعين. عمي شنو طقيته بعين؟ شعلياني هو قدر ويريد يصير، شنو هاي سوالفكم؟ وخر اخريج وخريج خلطوا. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة. اخ يا ابو ظهري. صدق كذب يا اخوي، اكو واحد يمشي سريع. ما ماشي سريع، جاي يمشي 10 وكمشت brake واحدة. لزمت brake واحدة. اخ يا ابو ظهري. يلا يلا الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، يلا خلينا نعدلها خلينا نعدلها، الحمد لله على سلامتكم، شو تسوي بعد؟ لا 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 لا، انت لازم نشوف لك حل، لازم نشوف لك حل، ناخذك الشيخ، الشي، انت اذا تبغى ايش راح تدمرنا وتدمر المنطقة. عمي شو مسواني؟ ايش بيك انت؟ ويا شنو شو مسوي؟ الولد ابو التك تك يقول امشي 10، 10 امشي وال brake لزم واحدة، شلون ال brake لزم واحدة؟ اذا مو انت صلخته بليزر هيك وز ووقفت ال brake وانقلبت التك تك مال الولد. يابا ايش علي اني؟ ايش عليك؟ والله ما ادري ما ادري ما ادري، بس اقول الله اللي يستر، الله اللي يستر من عينك النكسه. ايش في هذا؟ خل اطلع برا، ايش علي انا؟ والله شاب مرتب، بوع مشيته بوياي. ولك شوف شناي عمي كأنك ميسي بوياي، بوع المهارات، بوع شلون يتكتك. اخ يا برشدي، اخ اخ اخ. شناي؟ ها نقول مو انا طقيت عين. عمي ايش بك انت؟ انا ما احسد. اي لا عمي انت ما تحسد، انت سوبر حسد، انت واحد عراق بالحسد. عمي قوم طب جوا، خلي الناس تمشي بطريقها. يابا ايش بك انت؟ شني قاطع الشارع اني؟ لا لا ما قاطع الشارع، انت مو بس قاطع الشارع، انت قاطع الشارع وقاطع الناس قطيعة. اوه ترى شو تريد هسه انت؟ قوم طب جوا او لا تعصبني. ما طب. قلت لك قوم طب جوا ولا تعصبني. قرار تروح من يمي لا تعصبني، ترى اطقك بعين اخليك شهر نايم بالفراش. لا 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 يا معود، لا لا واقف لا لا يا معود، لا لا لا. حلو. بوياي هاي مكسورة رجلك وهيك، لا عاد لو كل شيء ما بيك شو تسوي؟ باع رجله ثابتة تقول رونالدو. اخ يا برشدي، اخ اخ اخ. دير بالك يا اخي، شو تسوي؟ شو اسوي هسه؟ شو اسوي؟ لك هذا مروان راح يدمر الناس ويدمر المنطقة كلها. شو اسوي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ لحظة، عندي فكرة. اي عندي فكرة. مروان مروان. ها طلال. لقيت لك فكرة خرافية. شنو؟ باور، انت مو تحسد او عينك نكسة. شنو قصدك؟ لا مو قصدي، بس يعني نقدر نحصل فلوس من خلال عينك بالحسد، نقدر نطلع هواي فلوس. شلون نطلع فلوس؟ باور، اي واحد يكره له واحد، احنا نروح على هذا الواحد نقول له احنا نحسد لك هذاك اللي تكرهه انت، بس تعطينا فلوس واحنا نحسده. شو تريد نسوي لك بيه؟ كسر رجليه، كسر يديه، اي شيء. اي والله خوش فكرة كرار، انت خوش تفكر بعقلك، قوي بالتفكير. اخ راسي ولك، مو اني حسدتني. يلا يلا. اي يلا يلا. هاي هسه شنو هاي؟ نروح ندور على ناس واحد يكره ثاني. يلا. تحسدهم؟ اي يلا. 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 بالنص؟ بالنص اي. يلا. ايه ايش قد ناخذ منهم؟ ها؟ ناخذ 25. على الحسده الوحدة 25000؟ اي على الحسده الوحدة 25. كل زين. يلا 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 مشينا. بس خلينا ناخذها. يلا. اي انا براس الشارع. يلا ذا انت اخوي زلمة تعال. يلا ماشي. ها اخوي اخو ماكو شيء. يا معود هذا مسوي روح اخوي زلمة وخابرني يقول اذا لزمك بهذا الشارع اشبعك كتل. منو هو هذا؟ شو اسمه؟ يا معود هذا اسمه جبار قامه. ابوي عمي هذا جبار قامه كان بالسجن وهسه طلع ويوميه كاتله واحد، ايش جابك؟ ايش ورطك عليه؟ اي اعرفه بس شو اسوي؟ عمي عندي الك حل اخليك تشبعه كتل. شنو هو؟ هذا مروان اخوي يحسد وعينه بالمكان، شو تقول اخليه يحسده ويكسره تكسر، ومن يجيك راح تلزمه وتشبعه كتل. صدق يعني مروان انت تحسد قوي لو مو قوي؟ ايه احسد قوي. تحب اسوي لك test بكرار؟ لا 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 يا معود. لا لا بضمانتي اذا ما لزمته وشبعته كتل ترجع لك فلوسك. ايش قد تريد انت؟ نريد 25. واذا ما حسدته؟ اذا ما حسدناه فلوسك ترجع لك. بعد شو تريد؟ يلا ماشي. هاي 25. هاي 25. ايه وها هي ابقى هنا خليجي وباعش راح نسوي لك بيه، نخليك تكسر. يلا ماشي ما لك شغل. يلا مروان. يلا مروان شوف شغلك. بوياي شوف عضلاته تقول جون سينا. بويا اخ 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 اخ. ود مخاوة على المنطقة. أوه. أوه. يلا يلا امشي لك، يلا امشي. والله اذا اشوفك تفيك في المنطقة حظك طايحة. ها ايش قلت لك؟ مضمون لو ما مضمون؟ موتك كتل. ايه شفت لك مروان عاشت ايدك عينك بالمكان صدق. لا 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 عبالك لعد. وعنده واحد اضوج من يمه العصر راح اجيكم وانطيكم 25 حتى تحزونه. تدلل عمي تدلل، احنا موجودين شو وقت ما تريد. يلا في امان الله. الله وياك حين، الله وياك. لا تباوع لا تحسدني يا معود ويحترقن وهن بيدي. 150 200 اليوم الشغل فول الفول. بس كرار مو خطية الناس نحسدهم ونسوي لهم مشاكل. ايش علينا؟ اما الناس عندهم مشاكل بيناتهم واحنا نساعدهم. ايه هم صديق. يلا هاكاي ايش قد؟ 50 100. هاكاي 100 الك و100 الي. هاي هاي هاي. يلا انا راح اقوم ادور لك زبائن. يلا يلا روح. يلا. شو تعال؟ ها شكو؟ شلون ولك انت واخوك تحسدني؟ شنو؟ منو؟ ما افتهمت. لا ما افتهمت ولا شني. انت واخوك تحسدون بالناس وتاخذون فلوس. وجتني معلومة انتم اللي حاسديني، وهذا ثالث واحد يقتلني بسببكم. عمي ايش علينا؟ منو انا واخوي؟ مروان تعال. لا مروان لا شيء تريد تصيح له على مود همين يحسدني وتقتلني. لا لا عمي مروان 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 بس خلنا نصيح مروان. خلاص لا نصيح مروان لا شيء، بس خلي حاجة. بس خلنا مروان. اخر مرة. خوش مروان اخر لا اوجع سنونك هسه. يلا هاي اخر مرة. اذا مرة ثانية سويتوها وحسدتوني اجيك هنا اشبعك كتل. خوش ولا؟ يلا طب جو يلا. اخ اخ يا ابو ظهري، لك جبار قامه بالباب، تفاجئت. الصدمة اقوى من الكتلة. خرب ان ظهري. اخ يابا، اخ يابا ظهري. اخ يا ها كرار، شكو شبيك؟ يا معود، يا شبيه، انت وين كنت؟ طلعت بالبوب ولقيت جبار قام هنا واقف ولزمني شبعني كتل، واصيح عليك ماكو. ايش مدريني، ما سمعتك. اخ يا مشينا أخي. مشينا، خلص الخعين، اخلي شهر كامل نايم بالفراش. يا معود، لا لا لا، بعد لا نحسد ولا شيء، كافي امي انت تحسد وانا يلزموني وحدي ويشبعوني كتل، بعد ما نحسد. تعال طب اخ يا جو. ابو ظهري. طب جو، انا راح اخذ لك ثارك. اخ يا ابو ظهري. ولكم تضربون كرار اخوي، باع بيوت المنطقة تموت، هاي الناس ايش قد عندها فلوس؟ بويا.